الحديقة، كنا أنا وأبوي وأختي وعندي أخوات اثنين كمان، كنا بحملة الرقة سوا. يعني كلياتنا أجينا قاومنا بحملة الرقة وحاربنا سوا. ويعني رغم هذا الشيء آخر شيء يعني أبي استشهد بعد هالمقاومة هاي كلياتها. أبي استشهد بالحملة، وحد هلا يعني نحن كلياتنا مقاومين. أبي استشهد، بس رغم هذا الشيء يعني أبي أعطاني القوة، والشهداء كمان أعطوني القوة. استشهد رفقات جنبي كمان بحملة الرقة، وأبي استشهد، ورغم هذا الشيء كمان أنا عم قاوم حد هلا. يعني لما كنا هون بالحملة رفقات كتير، يعني هون كنا، هون كانوا نقطة الرفقات يعني، وكنا يعني رفقات كتير هون استشهدوا. يعني رفقات لما داعش كيف حاصرتنا وقتها يعني هجمت علينا، بس رغم هذا الشيء نحن قاومنا. صحيح رفقات استشهدوا جنبنا، ورغم هذا الشيء أخذنا يعني قوة منهم. لحد هلا نحن عم نقاوم، يعني راح نضل نقاوم بسبيل إنه نحمي شعبنا ووطننا، نحمي هالأولاد، نحمي النساء، نحمي شعبنا بأكمله. كيفك خالتي؟ شو أخبارك؟ إن شاء الله زين. كيفك خالتي؟ شو اسمك؟ شام. شام؟ من وين أنت شام؟ من حلب. من حلب؟ وأنتي؟ شو اسم القناة مشان أحط علي؟